ما هو بهرج مرددين الحكاوي، القول كلمة لكن الفعل طاقة. منال عامر عزوته في البلاوي، ما ضاق لو جار الزمن فانغلاقه، جار الزمن فانغلاقه. ما هو بهرج مرددين الحكاوي، القول كلمة لكن الفعل طاقة. ما هو بهرج مرددين الحكاوي، القول كلمة لكن الفعل طاقة. منال عامر عزوته في البلاوي، ما ضاق لو جار الزمن فانغلاقه. المدح في بعض الحكم والفتاوي، قلة حياة قلة ثقة في طفاقه. لكن انا واثق وطبعي سحاوي، والمدح هزل بجزل فعل الرفاقه. والراس دامه يستبيح الهقاوي، ما يرده الا موجبات اللباقه. ولا الكرم مثل ارتفاع السماوي، نجم يشوق العين لمعات براقه. يوم الفقر واكبر حدود المناوي، لقمة تمشى الحال وتسد فاقه. قدم عليها شايب كان هاوي، يرخي يمينه في الوهايب شفاقه. عود النصحني من جرب للشهاوي، وان العطا يبني صروح الطلاقه. واللي ضحك بيوم كفر هاوي، حتى وصفني بالهبل والحماقه. يا عزتي المدورين الرشاوي، اللي خطاويهم تجيكم فهاقه. تحسب صفر زايد صفر وش يساوي، ما همه لكم رصيد البطاقة. يا طيبهم لجل حكي والدعاوي، حتى البخل سموه باسم الحداقه. ولا الكرم نجم تعلى سماوي، نجم غدا بيني وبينه علاقة. لحظة تأمل ما هو بشاعر غاوي، تعكس زوايا واقعي في نطاقه. افهم الاشارة وانت حر النداوي، خل الصداقة في حدود الصداقة. ما هو بهرج مرددين الحكاوي، القول كلمة لكن الفعل طاقة. منال عامر عزوته في البلاوي، ما ضاق لو جرى الزمن فانغلاقه. المدح في بعض الحكم والفتاوي، قلة حياة قلة ثقة في طفاقه. لكن انا واثق وطبعي سحاوي، والمدح هزل بجزل فعل الرفاقه. والراس دامه يستبيح الهقاوي، ما يرده الا موجبات اللباقه. ولا الكرم مثل ارتفاع السماوي، نجم يشوق العين لمعات براقه. يوم الفقر واكبر حدود المناوي، لقمة تمشى الحال وتسد فاقه. قدم عليها شايب كان هاوي، يرخي يمينه في الوهايب شفاقه. عود النصحني من جرب للشهاوي، وان العطا يبني صروح الطلاقه. واللي ضحك بيوم كفر هاوي، حتى وصفني بالهبل والحماقه. يا عزتي المدورين الرشاوي، اللي خطاويهم تجيكم فهاقه. تحسب صفر زايد صفر وش يساوي، ما همه لكم رصيد البطاقة. يا طيبهم لجل حكي والدعاوي، حتى البخل سموه باسم الحداقه. ولا الكرم نجم تعلى سماوي، نجم غدا بيني وبينه علاقة. لحظة تأمل ما هو بشاعر غاوي، تعكس زوايا واقعي في نطاقه. افهم الاشارة وانت حر النداوي، خل الصداقة في حدود الصداقة، خل الصداقة في حدود الصداقة.